عنده سفيان بوفال يلعب في ساوثهامبتون، تنقل بحوالي 20 مليون اورو من ليل الى ساوثهامبتون، وعنده اللاعب يونس بلهندا لعب. وين يلعب؟ ماشي موجود، عطينا الفرق اللي يلعب فيهم. عطينا التشكيل. بلهندا يلعب في نادي نيس، رجع فرنسا يلعب مع المتصدر. عندهم امرابط يلعب في نادي واتفورد، من احسن اللاعبين هذا الموسم في نادي واتفورد. عندهم عطينا تشكيله احنا نشاهدوا اللاعبين. ولاعب بوفال يلعب في ساوثهامبتون. هاي التشكيلة بن شيخ. في انجلترا، يعني ما مش لاعبين يعني يلعبوا في اندية كبيرة كبيرة جدا، ولكن يعني مقبولين. في فينورد في هولندا، في وولفرهامبتون. لا لا، مصابين. لو كان نشوفوهم بالواحد وين يلعبوا. ها بن شيخ. لا اللاعبين انا اللاعبين. شوف، مهدي بن عطية يلعب في جوفنتوس. زيد. مانويل داكوستا. مانويل داكوستا يلعب في اولمبياكوس في اليونان، هذا مجنس محمد. روح روح. هذا ام مغربية وبرتغالي. ما يهمش ما يهمش، روح اعطينا. زيد. برتغالي. زيد. ليل. ليل. حمزة من الفريق الثاني لنادي ليل هذا حمزه. الفريق الثاني ليل. deuxième division. ما لعب حتى مباراة. روح زيد زيد زيد. واعتقد بانه والده من كوت ديفوار وليس من المغرب. خلينا والده، احنا ما يهمناش والده، ماشي والده راح يلعب، اعطيني من بلاده، اعطينا من ويلعب وال club لا يلعب فيه. فؤاد. الفريق الثاني تاع زيد. في ديجون. في ديجون، روح مليحة la moutarde دي ديجون، روح زيد. وولفرهامبتون من انجلترا. وولفرهامبتون، روح. الدرجة الثانيه. فينورد في هولندا، كريم الاحمدي لاعب مشهور. إيه، فينورد بكري، روح زيد. نبيل درار في موناكو في فرنسا. موناكو صحة، زيد. مبارك بوصوفة ايضا لاعب مغربي معروف في الجزيرة الاماراتي. جهاز الامارات. عمر القادوري. عمر القادوري في نابولي الايطالي. نابولي. احتياطي يعني ما يلعبش. ها؟ لكن احتياطي. ما يلعبش. احتياطي في نابولي. دقائق قليله في هذا الموسم. واش عليه؟ ما يلعبش. يوسف العربي في الخويه القطري. الخويه القطر هاي. في البطولة القطرية يوسف العربي. Alors شوف محمد. احنا عندنا بنجاح. لا لا، لا باش تشوف بلي رانا la même politique كي المروكي احنا. شوف، كاين بن عطية يلعب في la Juve، la Juve ما عندنا ما نقولوا. وهذا الاخراني اللي قلت remplaçant في نابل، je préfère remplaçant في نابل que في هاد الفرق كاع اللي سيتيتهم. النيس championnat France، واش معنى كلا نهضروا عليها. واتفورد هم يلعبوا بركم يشاركوا في الانجليز. ساوثهامبتون. نيس هم الاولين في فرنسا. ايه، championnat France مساكن، خلينا تهضر لي على championnat France. كاين موناكو اللي راهم شوية ملاح، راك تشوف PSG بالاموال وما ما زغدوش قدام موناكو. ساوثهامبتون، اولمبياكوس، واش حاجة قول لي الاخضر ولا انا غلط؟ راني غلط، ربما نغلط، انا مانيش معصوم، انا نجم نغلط. الليل deuxième division. deuxième équipe. deuxième équipe ليل، deuxième équipe، déjà la première جيب ربي شويه. ديجون واش نقول لك، واسم هذيك ويلفر. ويلفرهامبتون. اسمها déjà ما تعرفش كاع وين تلعب. فينورد club هولندي معروف زمان، من بعد ما كانوا ال football هولندي كاين deux équipes اللي يلعبوا. تحبط موناكو، صح c'est une très bonne équipe هذا العام موناكو، راني d'accord معاك. لكن بالشيخ اسمح لي. إيه، استنى نكمل لك اماراتي. حتى نضحكوا شوية بالشيخ. انت منذ قليل قلت لي ما يهمش الاسماء، ما يهمش الفرق، المهم المجموعه، المهم يكون groupe بالنسبة للمنتخب التونسي. لا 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 لا، اسمح لي اسمح لي اسمح لي، ما هضرناش على المجموعة ولا ال groupe. والان راك تقول لي هم يلعبوا فيه. لا لا، بالعقل. عندهم مجموعة. ما كمل، قول لي كمل. تفضل تفضل. لا، ما ناش نهضروا على الفريق ال groupe او une très bonne équipe، est-ce que parfois عندك une très bonne équipe ما عندكش un groupe، parfois عندك un groupe ما عندكش une grande équipe، هذا فرق. انت كي قلت لي يلعبوا في الاسماء، parce que انت تحب اسماء يلعبوا في واحد الفرق، انت كي تسمع تدوخ، بعد كي تقول له علاش، قلت له اعطيني وين. والاخرين واحد يلعب في الامارات، نحترموا الامارات، وواحد يلعب في الخويه، ونسمع هذيك الخويه. اللي كان حكمها مصطفى خونا ماجر، نحيوها الخويه هذه. كان الوقت الخويه حكم بالماضي. بالماضي الخويه. donc راح بابك من بعد تشوف المروك ما تروحش finale Coupe d'Afrique، ما تروحش demi-finale، ما تديش حاجه، بعد تقول عندهم لاعبين. انا je suis sûr et persuadé لو كان يدوروا لولادهم la formation تاعهم، تشوف مع هنا تخير حبيبات وتحطهم معاهم، تشوف المروك، parce que المروك بلاد ال football، بلاد des grands joueurs، خرجت لي من زمان الزمان. دوكا تتنخلع انت كي تسمع ليل، ديجون، ويلفير، هادية، سوطامطام، واتفورد. شحال انا هاد les محمد راح équipes نرجع لك. هادو.